عارفين ايه اكتر حاجة بتوجع القلب وتفرحه في نفس الوقت؟ ريحة الحبايب. ريحة الحبايب اللي سابوا فينا بصمة ما بتمسحهاش الايام. جهزوا قلوبكم، هنفتح دولاب الذكريات في بيجامة ابوي. يا مساء الثبات في زمن المظاهر والترندات، اللي قلبه بالأصول عمران ما يهزهوش لبس ولا ألوان. كتير منكم بيسألني اشمعنى البيجامة دي بالذات؟ بص يا حبيب الحب، البيجامة دي مش مجرد قماش، دي خزنة ذكريات، دي خزنة ذكريات. لما كان الخوف يلمس قلوبنا واحنا عيال صغننة، ما كانش في حاجة بتطمني قد ريحة أبويا وهي معشقة في لبسه. الريحة دي كانت هي الأمن والأمان، ريحة تعب وشقى سنين بس ممزوجة بحنية تملى الكون كله. لما كنت بلبس بيجامته وانا صغير، كنت بحس ان سقف البيت علي وحيطانه نشفت واني متغطي بستر ملوش اخر. البيجامة دي كانت هي الدرع اللي بيحميني من برد الدنيا وقسوتها، وكان ابويا جواها هو الجبل اللي بسند عليه وانا مغمض. تعال بص بقى، النهارده بقينا بنجري ورا البراندات وافخم الماركات، بس بنترعش من البرد والوحدة واحنا لابسينها. البيوت بقت مليانة لبس فخم وشيك، بس فديت من ريحة الحبايب وفديت من الونس. ركز معايا يا حبيب الحب، السوشيال ميديا خلتنا نهتم بالمنظر، بقينا نصور الهدوم الجديدة بس نسينا نحضن أصحابها وهم بينا. الأمان ما بقاش في الماركات، الأمان لسه في الأصل، في ريحة لقمة شريفة داخل بيتك، في حضن أب بيمحي تعب اليوم كله، اللي ملوش أثر من ريحة أهله يطمنه يفضل طول عمره غريب وسط هدومه الغالية. بتجري ورا البراندات بتقولي ده غالي وشيك، وانت في غياب الأهل بردان ومحدش حاسس بيك. لبستوا أغلى الماركات وبيوتكم سقعانة، ونسيتوا إن الدفى في البيجامة الغلبانة. فضلا وليس أمرا، دعوة حلوة من قلبكم لأبويا والأموات المسلمين بالرحمة والمغفرة، والكل اللي سابولنا ستر يغطينا وريحة طيبة تشفينا وتواسينا. بيجامة أبويا، بيجامة أبويا. خلاصة الكلام يا حبيب الحب، الهدوم مظاهر والريحة جواهر، والستر مش في أغلى الماركات، الستر في ريحة الأمان اللي سابها فينا زمان. شيلوا من قلوبكم الحسابات، تعيشوا دايما في ثبات. أصول الحكاية خلصت بس روحها دايما معانا في بيجامة أبويا. الذكريات زي البيجامة دي، كل ما تقدم كل ما تبقى أدفى وأغلى. وإنت إيه أكتر حاجة محتفظ بيها من ريحة الحبايب؟ سيبولي ذكرى في التعليقات عشان نجمع أكبر دفتر ذكريات مع بعض في بيجامة أبويا. يا بيجامة أبويا، يا بيجامة أبويا، ريحة زمان في كل خيط تجمعنا وحكايات بتاعي، فيها الدفا وكل الأسرار والضحكة بتروي المشوار.